السلام عليكم البنات. اليوم غنتلاقاو في هذا الفيديو غادي نشارك معكم واحد جوج وصفات عجبوني بزاف وبغيت نوريهم لكم. يعني هادو وصفات اصلهم تركي، وغادي نشوفوا المقادير اللي غادي يخصونا. غادي يخصنا كاس ديال الحليب دافي، كاس ديال الماء دافي، وندير هنايا شويه د الخميره، نص كاس ديال زيت البلديه، ولا ما عندكمش زيت البلديه تقدروا ديروا زيت روميه ماشي مشكل، وبيضه. هنا غادي نجي نخلط بعد هاد المقادير السائلين، وغادي نبقى نعمر في نفس الكاس باش نعبر الطحين بشويه بشويه. دونك غادي نرمي بعد كاس ونزيد عليه شويه ديال الملحه، وغادي نبقى نيت نعبر هكا الطحين كاس بكاس. تقريبا درت هنايا 6 الكيسان. الا بغيتو كميه اكثر ديروا كاس اكثر من هذا، بغيتو كميه قل ديروا كاس قل من هذا. فات هذه هي اللي مزيان في هذه العجينه هذه، تعبروا بنفس الكاس، يعني ما كاينش غرامات ولا هذا، غير بالكاس كتقدروا تعبروا. وراه هنايا كنزيد شويه بشويه بشويه الطحين حتى كتولي لي عجينه هكا ما بقاتش كتلصق بزاف، وكتجمع هكا على الباتور. صافي هنايا غادي ندير عليها الفيلم اليمونتير ونغطيها ونخليها ترتاح شويه. شي مرات ما كيكونش عندي الوقت ما كنخليهاش ترتاح صراحه، كنهزها نيشان وكنخليها كنخدم بها. بالحق كنخليها ترتاح من بعد، حيت كندير باغ اكزومبل دي بيتزا ولا شي حاجه، كنخلي عاوتاني لي بيتزا يخمروا شويه عاد كندير بها. كندير لها جوج خمرات ان فيت. دونك هنايا بوغ لا فارس غادي يخصنا. دونك انا درنا جوج بصلات شحرناهم مع الفلفله وشويه د الكفته مع شويه د العطريه حتى ما كيبقاش الماء في الطاوه. صافي وكنخلوها تبرد. وهنايا كنهزو دويرات ديال العجينه هكا كما كتشوفوا، وكنديروا لا فارس في الوسط، وكنجمعوا الجناب عليها وكنقرصوا الفوق والتحت بحال هكا بحال شكل الباطو. كنزيدوا عليها شويه زيتون خضر ولا زيتون كحل اللي كان عندكم موفر في الدار تقدروا ديروه. حتى ما كانش عندكم الكفته تقدروا ديروا غير بالبصله والفلفله هكذا وديروه، غتجيكم حتى هي زوينه. صافي تقدروا ديروا هكا كما كتشوفوا. قرصوا مزيان هذوك الجنيبات باش ما يتحلوا لكمش، حيت غادي يخمروا شويه باش حيت تبقاو طيبوهم ما غاديش يتحلوا. الا بغيتوش ديروا هاد الفورمه هذه تقدروا ديروهم بحال هكا دي بتي شوسون، ديروا هكا في شي دويره الحشوه وتقرصوا الجنيبات بالفرشيطه. يقرصوا مزيان باش ما يتحللكمش. انا ما قرصهمش مزيان صراحه، تحلوا شي وحدين. دونك صافي هنا غادي نديرهم في طلاطه وغادي نخليه يرتاحوا واحد 40 دقيقه هكذاك، وغادي ندوزو للوصفه الثانيه. دونك انا غادي نهز الربيع، دونك القزبر مع النوس. غادي نهز شي كميه اللي تكفيني على حسب الفرماج اللي عندي. بالنسبه للفرماج تقدروا تستعملوا اي فرماج، هما نورمالمون كيديروا بواحد الفرماج ديال تركيا. انا ما كانش عندي، درت غير الفرماج فري بحال شكل الجبلي. درت غير هذاك اللي كان عندي في الدار. دونك درت هذاك وجا زوين صراحه. واحد المره درت غير كان ما كانش عندي بزاف هذاك الفرماج فري، دونك زدت معاه شويه لا فاش كيري وجا حتى هو مزيان. المهم تقدروا ديروه باللي عندكم في الدار وكيجوا زوين. المهم خصهم فرماج هكا ناشف، ما يلاقلوش بحال هكاك داك الفرماج الاحمر ولا المشعر، ما غيلاقلوش حتى هو يجي زوين، غادي يجيو معلكين. مي هاد الوصفه هذه خاصها فرماج فري، فرماج ناتيو غادي. صافي هنايا كنقطع الربيع ديالي، غادي نديرو مع الفرماج. غادي نشارك معكم ان شاء الله
فيديو واحده اخرى تديروا هذاك الفرماج بحال هذا الشكل هذا، كيجي زوين صراحه وساهل. يعني ان شاء الله نشارك معكم لا وسيط. صافي هنايا غادي نزيد شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار ونخلط. صافي يعني هذه ساهله وما كتخسرش داك هذه لا فارس طيب ولا شي حاجه تشحر ولا شي حاجه، ولا هذه كتجي ساهله صراحه حتى لاخر لحظه كاع وتقدروا ديروها. صافي هنايا كنهز كويره ديال العجينه كنبسطها هكا وكندير كميه ديال الحشوه. صافي نقرص قدام الحشوه هكذا وندير شريطات بالموس وغادي نجي نلوي هذوك الشريطات كما كتشوفوا هكا ونقرص الجنيبات. صافي كندير لهم بحال هكا بحال شكل الهلال ونحطهم في اللاطه. يعني ساهلين. في الاول جاوني شي وحدين صراحه عوجين ولكن وحده مره وحده كتعاودوا تزيدوا يجوكم قادين. ما تشرطوش الدويره كامله حتى للجناب باش قدو تقصوا جنيبات هكا باش ما تخرجش ليكم الحشوه. ومره اخرى درت حتى هاد الشكل هذا درته بحشوه اللي هي ديال الكفته والبصله ولا البصله والكفته والفلفله وجاو زوينين حتى هما. المهم هنا كنزيد نوريكم شي وحيدات. اذا كان عندكم حتى شويه ديال الثومه يابسه تقدروا ديروها شويه تجي زوينه فيهم. صافي وغادي نخلوه يخمروا واحد كما قلت لكم واحد نص ساعه 40 دقيقه. صافي هنايا هاد لي بيتزا تورك لي بيد هما طابوا ليا خمروا ليا باردون. زدت عليهم شويه الفرماج من الفوق وغادي ندخلو الفران. هنايا شاط ليا شويه ديال الحشوه ديال هادوك لي بيتزا تورك وغادي ندير بهم دي بوتي كرواسون. دونك كنوريكم هكا هزيت عجينه طغستها على شكل دائره كبيره وغادي نقطعها كمثلثات. هذيك الحشوه شاط من كما قلت لكم من لي بيتزا تورك. دونك هذوك لي بيد زدت عليها غير شويه د الفرماج وشويه د الزيتون، كثرت الزيتون صافي باش ما تضيعلياش الحشوه وندير بها دي بتي كرواسون. حتى الا شاط لكم العجينه وما بقاتلكمش الحشوه تقدروا تغسوها هكا كما غادي تشوفوا معايا في لا فيديو وديروا بها دي فون ديال طارت دي فون دو بيتزا باردون وتديرهم غير نص طيبه حتى تحتاجوهم وتجبدوهم. صافي هنايا غادي نكمل العجينه ديالي وميم طون باش نكمل نيت الحشوه حتى هي كما كتشوفوا. انا درنا عجينه وحده درنا بها 3 اشكال ديال المملحات باش قلت لكم هاد العجينه صراحه زوينه بزاف ويعني ما فيهاش كثره العبارات وهكا. دونك كتجي ساهله ودغيا كتعجن. انا هذه هي اللي كندير بها لي بيتزا واللي كندير بها هاد المملحات اللي خصو يكونوا هكا رطبين. صافي هنايا هاد العجينه شاط ليا من مبقات لياش الحشوه. جيت هنايا قطعتها بالكاس هكا وغادي نديرها في اللاطه وغادي ندير بها دي فون دو بيتزا. مي ما غاديش نحتاجه اليوم حيت غادي نخليهم حتى نهار اخر. غادي ندير لهم غير نص طيبه تقدروا ديروها كبيره اوسي مي بون في رمضان كيعجبونا هكا دي بوتيت مملحات الونيتي كيجو احسن. صافي هما هادو درت لهم تكيتهم بالفرشيطه وغادي ندخلهم للفران غير شويه باش يشدوا روسهم. هما طابوا ليا هاد لي بيتزا تورك ولا لي بيد كيقولوا ليهم كيجو زوين كيجو رطبين كيجو مفشفشين وكيجو فريمون كيجو زوين بزاف. كنتمنى تعجبكم هاد الفيديو وتجربوه ان شاء الله.
هادو لي بوتي شوسون، دونك دهناهم حتى هما بالصفار البيض وزدنا عليهم هاد لي غرين دو نيجل. صافي وهادو التالين دوك لي بتي كرواسون ديال الفرomاج والربيع. صافي وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتمنى يكون عجبكم وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. نتمنى تجربوا هاد الوصفات وتخلوا لي في التعليق اشنو ظهر لكم في هاد لي غوسيت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.